سللتي شعبية ناب تجراي كمزاتو تفليتو لعلو تمرر حاسراويت حرامريت هزوز آخيوات أويهم بصحفة بريزيدانت جزاو ممحدار تجراي نودب بايتون عملكتو كاب مرز أو بورد استتحافلو دبدابي كتكبر تحاتتو قابل علي تمت تنابيرو زنبرا اقده خامس العلبون تفليتو نايزولون كالوتي حدشتن هقدستن حابريتاتات حزنا لكم قريبنا لنا كساب موداتا زينانا لايك شير سبسكرايب بمقوار كتكتاتلو بخبرنا عدم شللتي شعبية ناب تجراي كمزاتو تفليتو نا شعبية سليا محور شرع عدقرات مقالة ببزحي كمزاتون وانا علام دما مرحت تقامتو ودواتن ابناي تجراي جونوسايد مصنعتي استوافورو سوات نمجواي مخان دما تفليتو لعلو تمررحة سراويت حرام مريت وزوز آخيوات أو بحملهم عبد حرام مريت تفتيرو زنبارة أقام مفتاح لعلو تمررحة سراويت حرام مريت وزوز آخيوا آتيوم الناتزاتيو كمزلو تفليتلهم زرزرنا يتحاوري تامس بتحنا رماه ناباخو ميكنا بلينا عبد علي تأمت تنابيرو زنبر أجد خامس العلا تفليتو مخلاي بيت فردكت مع مقله لومي حادة تري كلتشن عصر شمونتن عام تمرت بزو على مقاوايا عبد علي تخصصتي أمبير وزنبر أجد رحلو تي مقاوايا عبنا لومي وعدوم بشمت تأمت كسستي بآيتة تدروس حاجوسن تخصصتي إن دكتور أرقاو قبرم كيلن بشمونتن تشعان تلكاتيت كلتشن عصر شعات عام تمرت تقبر بيت مخرج تأمت سعيوه نستل على خطر إلو بز مسرت تخصصتي حقاون بالعلواي سلطان زلو بيت مخرج امت استمرت بمخانم تمت جوار سناي بمخانو عبيرو فتحي دايركتور مزغوا سند باواج قطري 320 شوعاتن ازبار كلتشن 10 حرن عام تمرت زتمزغبه تكال بمخانو كمون كابش حنچعت ميتن 89 عام تمرت جميرو اب تግራይ حقاو فقاد حيزو زنقسقاس جوار سناي سلازخونم قدم كبل بماخلاي بيت فرد توهاو زنبر اجد نخلع سورة سلطان كسيم رأين نايما خلاي بيت فرد زيكونز بمحداراوي ببيت فردي وردا كرة زقبوانين يزبله مقاوم حاساب أقري وزن ورخوينهم بمسرة زي نازخ التعز مرمرة ما خلاي بيت فرد كتمام غلم زتفلالي وسانتات واتشنولهم كواتهم دمه ما خلاي بيت فردي قدم كبل عبد علي تخصصتي زهابو اقد نخل عال واتشنولهم عب منقو خساسن تخصاصن زلو خطر سلطان دايننت بمحداراو منقدن بوردا بيت فردن كرأ زقبو أمبر بقاتتا ناب مأخلاي بيت فرد قريبو كرأن وسانة كوهابولون زي قبا أوانين مخانو ريو فايلو كعزة بمولو دمتي كامزو السنم لو ميتمت هاب فيسبوك قاتو هاب زرقو حابري تعلو وقيرلو بصحفة بريزيدانت جزاو ممحدار تجراي نود بايتونا ملكيتو كاب مرزا بورد استحافلو دبدابي كتكبر تحاتيتو بسم بايتونا زقبر زلو مجبربار حقاو يخونن حقنا سرعاتن كخبار يقبا كبل بيرا بايتو عباي تجراف لتقلو مقتلا بومبرت ودب يوسف برهم عبلو خناتات ودو مملكيتو عبا قاц فيسبوكو عبا زهابو مبرهيم ودبو عمرارحو عم عراريوم عب حقاو قالسي كابز امد حدا عمتن 10 ورحن محلافو زخاخيرلو بايتونا ببيت صحفة حوحات زقربه ناي حبير كان سرح حساب كابز زنطقو معالت جميرو اتي بيت صحفة بكيدان امنا بلو بزوحات دراماتات ساريحو يزبله يوسف برهم حوحات مسحاد حده سوهابت بمخان بكيدان امنا زمراح خالأي بايتونا كفتر ساريحو يكبلون خاسيسلو بيت صحفة حوحات فاينانسو مديو كيدان اخيوا خدالو جيرو اولاتو خيترفم موبيلايز جيرو ابت اخيوا اساتيفو كمودبه ترخيبو مقلازي حاغوس أنبيبو يكبل دمام عيت سيف برها خاسيسلو عبز خيدي بيرو سلام نتسطا تግራይ بوليس كوميشن كلل تግራይን بصحفة ممحدار كتمام غلن بصحفة بوليس كل كتما حدنتن تحاورتيوم كبل دمام تي مكتل ليق منبر غليصلو ميدياتات بسمزي حقاو خبلو زغلصغو ان كيدان امنز مسرتو بايتونا زغبر بوليتيكاو منقسقاس كاب مغواح كقطوا زمعادو يوسف برهم غيزاو ممحدار تግራይ حق مزغبان منقسقاس ودوات بوليتيكان كخبر كسرحات حساسي ሁሉም በብሔራዊ ቦርድ መረፃ ኢትዮጵያ ሕጋዊ ፍሉጦ ናይ ዘለዎ ምክትል ቦምበር ዮሴፍ በርሀ ስርዓት ክኽበር በሰመ ጠቂሶም ዝኸሰስዎም አካላት ብጽሑፍ ኮነ ብድምጽ ዝህዎ ምላሽ እንተሃልዩ ከተኣናገደ ምዃኑ ገሊጹሎም።
ሰናይ ዜና ንጉዳት ኩናት ሓርበኛታት ትግራይ ተሰሚሕሎም እስራ ጉዳት ሓርበኛታት ትግራይ ንዝሓሽ ኣብ ሃገረ ህንዲ ናብ ዝርከብ ኣፓሎ ዝተባሃለ ሆስፒታል ክጓዓዙ ከም ዝኾኑ ተፈለጡሎም ኮሚሽን ሓርበኛታት ትግራይ እስራ ጉዳት ሓርበኛታት ንዝሓሽ ሕክምና ኣብ ሃገረ ህንዲ ናብ ዝርከብ ኣፓሎ ዝተባሃለ ሆስፒታል ይሰደደ ከም ዘሎ ፍሊጥሎም ተሓከምቲ ከከም ጉዳቶም ከይዲ ሕክምናኦም ካብ 1 ክሳብ 6 ወርሒ ጻንሄት ከም ዝህልዎም ዝገለጹ ኮሚሽነር ኮሚሽን ተጋዳላይ ናስር መምሑር 6 መዓልቲ 2 ሰውሚያ ጥዕና በዓል ሙያ ፋይናንስ 2 ድማ ኩላሊት ዝልግሱ ጉዱሳት ወገናት በጠቅላላ 31 ሰባት ሙሉ ወጻኢኦም በመሽፋን ይልኡኹ ምህላዎም ሓቢሮም ኣለዉ እቶም ሓርበኛታት ጥሪ 4 2018 ዓም ተምረት ናብ አዲስ አበባ ክጓዓዙ እንትኾኑ ናብ ህንዲ ንክኸዱ ዘድልዮም ሰነዳት ድሕሪ መምልኦም ድማ ናብ ሃገረ ከም ዝኸዱ ዝገለጹ እንትኾኑ እቲ ዝግበር ሕክምና ሙሉ ወጻኢኡ በአተሓባባራይነት ኮሚሽን ሓርበኛታት ትግራይን ካብ መላእ ትግራይ ዝተኣኻኸበ ሃብቲ ምዃኑ ዝገለጸ ተጋዳላይ ናስር ዛጊደ 80 ጉዳት ናብ ወጻኢ ዓዲ ብምኻድ ግልጋሎት ሕክምና ከም ዝረኸቡ ናፍልጥሎም ጸገም ትግራይ በምኽክር ከም ዝፍታሕ ከም ዝኣምኑ ፖለቲካዊ ውድባት ትግራይ ገሊጾም ኮሚሽን ሃገራዊ ምክክር ኢትዮጵያ ኣብ ትግራይ ምስ ዝርከቡ ኣመራርሓ ውድባት ፖለቲካ ባይቶና ወለዶ ትግራይ ትንሳኤ ሰብዓ እንደርታ ትግራይ ዲሞክራሲ ፓርቲ TDP አንጪ ሓቂ ዓረና ትግራይን ራያ ራዩማን ኣብ ዝዘተየሉ እዋን እቶም ውድባት ጸገም ትግራይ በምኽክር ከም ዝፍታሕን እቲ ኮሚሽን ኣብ ክልል ትግራይ ምክክር ንኽገብር ንዝገብሮ ዘሎ ምንቅስቃስ ጎኒ ኢዶም ጸገም ትግራይ በዘተ ከም ዝፍታሕ ከም ዝኣምኑ ብምግላጽ ነዚ ድማ እቲ ሃገራዊ ምክክር ብሕታዊ ኣማራጺ ከም ዝኾነን ትግራይ ኣካለት ምክክር ክትኸውን ከም ዘለዋን እቲ ኮሚሽን ዝጀመሮ ምንቅስቃስ ኣጠናኺሩ ብምቕጻል እቲ ምክክር ኣብ ትግራይ ክጅመር ከም ዘለውን ኣፍሊጦም ኣለዉ ስለዝኾነ ድማ ኣብ ትግራይን ኣብ መላእ ሃገርን ዝሳተፉ ውድባት ፖለቲካ ትግራይ ዝኸይድ ንክዕወት ኣብ ጎኒ እቲ ኮሚሽን ኮይኖም ደገፍ ንኽገብሩ ድማ ተሓቲቱ لعلوي مرحي إيران آياتولا حالي عبدالعلتهم تقاوموتاتهم زسمعو زلو زيغاتات ترير سقومت خامز وصرتن كقوم لما نقوه ندقفت منقست إيران هابزاو مقلتهم توم تقاومتي نبريزيدانت أمريكان محقوا استراح بتهرانن كالوت بوتاتات نوتيهم حمساتات نايقزار اسوم هاقري يعنو اللو خبل نغيفولهم زخون المخنيات دمام نعبنياتات نحاقر زقود وسوات يدقفوكم يزبل زروا عشن نسل زقربيهم عمين تهاليوه نهاجرو يمرحيلو اتي كابش حنشات 289 جميرو اب سلطان صنحه مرحي ايران اداو ترامب بدامامتي ن 12 معالتا زقصله مس اسرائيل استخايده رسم استسوو لعلي حاد شحيراناوያን زراس حيو مغلصታት امريكاوي بريزيدنت خونينو خبركم تخاتلتي كواليتي ميديا لو ميستدالو حدش تحابريتاتات ازوم تخاتلكموم يمسلو نيروم نتسناي مكتالكم دما عزيناينا نمسكن السلام